السلام عليكم أيها التلاميذ الكرام. مرحبا بكم في القناة ديال فورماسيون دي سي سي. اليوم إن شاء الله غنحاول نشرح لكم لا بواط ميرفاي لو شابيتر 1. غادي نشوفو 4 ديال الأشياء، غادي نشوفو لي بيرسوناج، غادي نشوفو لي ليو، غادي نشوفو لي زيتي برينسيبال اللي هما المهمين بزاف اللي غتفهمو بهم لو شابيتر، وغادي نشوفو لي فيغور دو ستيل، أهم لي فيغور دو ستيل. نبداو على بركة الله. إذن on va commencer par les personnages. عندي لو ناراتور اللي هو سيدي محمد، عندي الشوافة اي سي كليونت كيتكلم عليهم، تيقول لك كاع لي كليونت كيجيو من توت لي كونديسيون، توت لي فام دو توت كونديسيون، يعني كاع لي فام بمختلف الانواع، الفقيرات الغنيات كلهم كيجيو عند الشوافة. لي زونفون دو مسيد، اصدقاء ديالو الفقير عبد الله لي بيسي، هذا اللي كيراكونتي دوك لي زيستوار فونتاستيك اولا ميتيك ولا ليجوندير، يعني الخيالية اسطورية. زينب بنت رحمة اللي ما عندوش معاها، سون بير عبد السلام اي سا مير لاله زبيدة الى الله يرحمها، فوازين ديالهم يموت زينب. اذا هادو لي بيرسوناج تقريبا المهمين في بروميير شابيتر. الاماكن اللي غادي نلقاو دار الشوافة، لا ميزون دو لا فوايونت، هو لا ميزون المهم اللي فيه لي بيرسوناج المهمين. عيشة ما كتسكنش في دار الشوافة، عيشة غنشوفوهم في لو شابيتر جوج كتسكن في دار اخرى. لو بامون اللي هو الحمام ديال الصنغة غادي يمشي ليه لو ناراتور يوصفو لنا كيف غنشوفو. لو مسيد يدرب نوالين، درب نوالة تما فين كاين داك لو مسيد. الوغ نبداو بلي زيتي برينسيبال. الوغ لو ناراتور مانتانون ادولت، اذا البداية كيبدا ادولت، راه بزاف ديال لي بروف ما كيبغيش تدخل لهم لعقلهم هاد القضيه. سو سوفيان دو سون اونفونس، راه كيتفكر الطفوله ديالو. والدليل على هذا هي واحد جوفوا، راه كاينه جوفوا في الصفحه 3. هذيك جوفوا شنو المعنى ديالها؟ المعنى ديالها سو لو فارب، المعنى ديالها جو مو سوفيان، اتذكر، يعني كنشوف واحد الطفل تما de son enfance. Il commence à évoquer la nuit، بدا لنا بلا نوي، تيذكر لنا لا نوي اي سا سوليتود. المشكل ديالو الكبير ديال لو ناراتور ديالنا هي هذيك لا سوليتود اللي عبر عليها وقال لك il songe de son poids، يعني كيفكر في ديك الثقل ديالها. et que sa solitude ne date pas d'hier. هادي راه فيغور دو ستيل لي طوط كيف غنشوفو، يعني بان ديك الوحده راه ما بداتش غير دابا، يعني صافي لونطون هو كيحس بهذيك الوحده. شويه مشى لنا لو ناراتور غولات كي لابيت افيك سا فامي دار الشوافه، بدا كيبين بانه هو ولا فامي كيسكن في دار الشوافه. au fond d'une impasse هي زنقه مسدوده. سيت ميزون بورت سو نون، علاش كيقولك علاش هاد لا ميزون سميتو لا ميزون دو لا فوايون؟ لحقاش il porte لو نون دو السميه ديال، علاش كياخد السميه ديال، علاش كنقولوا ليه لا ميزون دو لا فوايون؟ لحقاش كيف شفنا هنا باسكو اون فوايونت اي هابيت، يعني اي ايكغيك كتعود على داك لا ميزون، يعني ان الشوافه لا فوايونت ساكنه في هذيك الدار. سي بوغ سا اون دي لا ميزون دو لا فوايونت. تخوازيام يدولا مهم، لو ناراتور فيه اون ديسكريبسيون دو ريتويال، يعني شويه بدا كيوصف لنا واحد طقوس اللي كتوقع في دار الشوافه، لا ميزون دو لا فوايونت. دو ميوزيك، دي قناوه organisé une fois par mois، يعني هذيك الشوافة ديما كل شهر كدير واحد الحفل ديال القناوة في دارها. لو ناراتور اي اتيري بار سو كي سو ديرول، هو يعني ماتيري، يعني هو من داش لداك الشيء اللي كيوقع دار الشوافة. سي بوغ سا il insiste à décrire، هذاك الشيء علاش هو كيبغي يوصف لنا هاد سو جور دو ميوزيك، غامبري لي كروطال، داك الشيء علاش وصف لنا، هو نداش بهداك الشيء اللي كيوقع، فكيعطينا وصف دقيق على دوك الناس قناو اللي كيجيو. ذكر لنا الالات اللي كيلعبوا بها بحال الغامبري، بحال لي كروطال، ما دوك القراقب قرقاشات، جو سي با موا. لونفون نو شويه، لونفون نو ديكري سا بيرسوناليتي دو سيزون، شويه بدا كيوصف لنا الشخصيه ديالو انها فراجيل، سوليتير، وحيده، ريفور، حالم، فاسيني باغ لي موند انفيزيبل، مفتون. هذه هي اهم صفات في لو ناراتور سيدي محمد، قيدوها مزيان، انه فراجيل يعني ضعيف،
سوليتار كيحس بالوحدة، غيفور كيميل للأحلام بزاف، ومفتون فاسيني باغ لي موند انفيزيبل، ومفتون بواحد بلي زيستوار فونتاستيك ديال اللي كيعاودو مع عبد الله غادي نعرفوهم ابخي. قالك à travers les souvenirs de l'adulte et le regard de l'enfant. إذن هو السوفونيغ ديال شخص ادولت، لو ناراتور ادولت، ولكن بالنظرة ديال ان اونفون. لو ليكتور اللي هما نتوما القارئ ديكوفر لا ميزون habitée par ses parents et ses nombreux locataires. هذا غنكتشفوا شكون اللي ساكن في هذاك الدار، لي لا ميزون اللي ساكن فيه لو ناراتور بلي زابيتون ديالو. لا فيزيت كومونس باغ لو ريتشوسي اللي ساكنه فيه habité par une voyante. اذا بدانا بالريتشوسي اللي ساكنه فيه لا فويونت، اي دوزيام ايطاج قال لك بارطاجي هو لا فامي دو ناراتور اي فاطمه بزويه او بزيويه كل واش كيقول لها. ورحمه ساكنه في بروميير ايطاج، هو ساكن في الدوزيام ايطاج. هادشي راه قرينا غتعرفوه ملي غتقراو لو شابيتر. لو ناراتور سو ليف دو بونور pour aller au site qui est situé à la porte de نواله. انا شويه قالك غادي يمشي لنا لوم سيت. لاحظوا معايا اننا الافكار عفوا ايطاب بار ايطاب، يعني كل فقره داكشي غادي متسلسل. اوم سيت اليا ان فقيه، فهداك لوم سيت كان واحد لو فقيه كيعطينا الوصف ديالو. قال لك كي ان غران ميغ باربيو، عنده ميغ معنى ضعيف، باربيو عنده اللحيه، اي كوليرون ديما هو اون كولير، هذاك الفقيه ديما مغاضب. سا سو فوا او زيو دي لو ناراتور، يعني قال لك داك الغضب هذاك الشيء عطينا هنايا ميتافور كوم ايبيربول. داك لو لا كولير ديال لو فقيه قال لك تيتشاف عينيه. شويه مشانا لو ناراتور ريفوزي او بيان رودوتي، رفض دالي او بامون، هو ما كيحملش يمشي لو بامون. il compare comme l'enfer، هو كيشوفو بحال لونفير اكوز دو لا، وبدا كيعطينا علاش، بسبب لا بروميسكويتي، الاختلاط، لي سبيس دامبودور، اسباس دو فابور، يعني داك البخار، دو رومور، داك الرومور هي ديك الاشاعات اللي كتخرج من الحمام. اون جينيرال il n'aime pas les rituels de bain mort، ما تيحملش داك الطقوس اللي كتوقع في الحمام. Alors le narrateur aime courir dans le dark، شويه غيمشي غيقول لكم ملي ما كتكونش كتمشي كتخليني في الدار ولا كتخليني بوحدي، ها شنو تيندير انا، اش تيبدا يدير، تيبدا يجري في الدرب اي بري سا بواط ا ميرفاي كي لونفيد، يعني اللي كيشد ديك لابوط وكيخويها وكيبدا يلعب بها. La mère du narrateur racontait les disputes qui ont lieu dans le bain. انا باش قلنا على عفوا انا باش قلنا على ان لاله زبيده انها كتبغي لو كوميراج. صافو دير كوا لو كوميراج، القيل والقال، اي حاجه وقعت ليها ولا اي حاجه عاشتها في شي بلاصه كتجي كتعاودها للجيران. لا مير دو ناراتور قال لك راكونتي لي ديسبوت كي اون ليو دون لو بان، داكشي اللي وقع في لو بان كتجي كتعاودو بالتفصيل. ليماجيناسيون دو لونفون نوري باغ لي ريسي ميتيك د عبد الله لي بيسي. سطروا على هادي مهمه بزاف. اذا لو موند انفيزيبل عرفو عن طريق الشوافة، ولكن لي غير سيميتيك عرفوه عن طريق عبد الله ليبيسي. اي لو ديسكور دو سون بير سور لو ديلا، يعني و با كان كيعاود ليه على لو بارادي اي لونفير، على الجنة. اذا هادو اهم اشياء باش كيتميز بهم لو ناراتور تيبغيهم. لو موند انفيزيبل شفناهم، لي غيس لو موند انفيزيبل عرفهم عن طريق كنزة، لي غيس سيميتيك د عبد الله، اي لو ديسكور دو سون بير سور لو ديلا. لو ديلا هي الاخره. سيدي محمد ديكوفر لور فيغيتي، عرف الحقيقة ديالو، اون فيغيتي كي نا با توجور راسيورونت بالنسبة لي. كونتريرمون aux enfants de son âge، l'enfant ne se contente pas de regarder. الحقيقة اللي اكتشف انه واحد الطفل ما تيكتفيش غير بالرؤى، هو كيبغي يفهم اي حاجة شافها خصو يفهمها. il faut comprendre، هو يعبر عليها ويقول moi je ne veux les rien imiter، je veux les connaître، انا باغي نعرف باغي نفهم. Ou كتسالينا لو شابيتر بيان سور par la dispute entre زبيدة رحمة à cause du jour de la lessive. هذا باش كتسالينا هاد لو شابيتر. الان غنمشيو نشوفو لي فيغور دو ستيل اللي كاينين في هاد لو شابيتر. ما سوليتود نو دات با ديا قلنا لي طوط،
Le soir, elle rentre le cœur grand et les yeux rouges, c'est une métaphore. وراه شرحت هاد لي فيغور دو ستيل اللي بغا يمشي يشوفهم راه في القناة. Les lendemains de ces fêtes étaient des jours mornes, plus tristes et plus gris que les jours ordinaires. Il y a de comparaison. Le style de comparaison, c'est plus que les chpenam, les jours de ces fêtes, etc. Chpenam, les jours ordinaires. Je me levais de bonne heure pour aller au msit. هنا قال لنا أمسيت شويه غيشرح لنا اون فرونسي ايكول كورانيك سيتوي كنقولوا بيريفراز ملي كيعطينا كلمه مثلا الشوافه لا فوايونت او لا ميزون دار الشوافه لا ميزون دو لا فوايونت هادي كنقولوا لها بيريفراز ما ميموار ايتي اون سير فريش هادي هي ميتافور الي موندر ايفينمون قال لك هنا كيجوستيفي لنا علاش هو عاقل على التفاصيل كامله قال لك انا ما ميموار ايتي اون سير فريش طريه قادر ان لي موندر ايفينمون سي غرافي اون ايماج انيفاسابل اقل احداث قادره انها ترسخ في العقل ديالي على شكل صوره لا تمحى اون ايماج انيفاسابل. جيتي سول او ميليو دان غرويمون دو تيت غازي هنا ما قاليناش كنت وسط الناس او وسط الدراري ذكرنا شيء جزء منهم هو تيت غازي دوني اوميد هنا كنقولوا سينيك دوك. المهم راه شارح هاد لي فيغور دو ستيل اللي بغا يفهم انا دابا غير كنعطيك كنقدم لك شنو كاين. اون فواي نيتر لو درام اون لو فواي انا كنقول كنعطيك غير لي فيغور دو ستيل اللي في هاد لو شابيتر ماشي كنشرح لي فيغور اللي بغا يفهم لي فيغور دو ستيل راه كاينين فيديوهات دايرهم بالصور شرح لي فيغور دو ستيل ما علينا. سو ديفلوبي واحد اتاندر سون باروكسيزم جوج اي فينيغ دون لي زومبراساد او دون لي لارم ثلاث. اذا عندنا 3 اكسيون غادي كيطلع غراداسيون. Un grand maigre à barbe noire dans les yeux lançait constamment des flammes de هنا كاينه بيرسونيفيكاسيون وكاين اللي كيقول لها ايبربول وتا انا متفق ويزيدوا ايبربول حتى هي كاينه. Alors, toutes ces femmes parlaient fort, واحد gesticulaient avec passion, جوج بوسي دا عندي 3 فيرب انا غادي كيطلع قالك العيالات بداو كيهضروا شويه كيتحركوا شويه بداو كيقولوا شي كلام ولا شي صراخات inexplicable et injustifié. هنا عندي غاداسيون. اذا اللي بغى هذا المحتوى يتيليشارجي ويحملو غيدخل المدونه ديالي لتحت اللي غيلقى الرابط ديالها. والاضافه على هذيك غتلقاو جميع لي فيغور دو ستيل ديال لو شابيتر راه كاين كثر من 8 كلهم قالك شي 23 فيغور دو ستيل غير في لو شابيتر 1 كاملين غتلقاوهم في المدونه ديالي. نتلاقاو في لو شابيتر سويفونت في لو شابيتر سويفون يعني الشابيتر جوج. ما تنساوش تابونا والسلام عليكم ورحمه الله.